السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. مرحبا بكم إخوتي وأخواتي في الله، مرحبا بكم متابعي ومتابعات قناة المحترف واحد. في البداية أدعوكم بكل لطف للمشاركة، للضغط على المشاركة بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد إن شاء الله. في هذه الحلقة كما تشاهدون هو تهتم، أو الأحرى هي حلقة تهتم بمشاكل الويندوز 10، مشاكل الإقلاع وكيفية إصلاح ويندوز 10 بنفسك وبطرق سهلة كما عودتكم إن شاء الله. كما تشاهدون الآن في الشاشة الويندوز 10 يقوم بالاشتغال، لكن لا يشتغل، يجد إشكالية في الاشتغال وفلوج إلى ملفات الإقلاع. كما تشاهدون هنا اوتوماتيك ريبير، يعني الاصلاح الاوتوماتيكي، وهذا ما يوفره لنا ويندوز 10 في نسخته الجديده، وهو كيفيه اصلاح اقلاع الحاسوب. هناك اختياران، وهو الريستارت وادفانسد اوبشن. ساقوم اولا في البدايه بالطريقه الاولى بالضغط على ريستارت، لانها في بعض الاحيان تكون حل لبعض المشاكل السهله. ان شاء الله سنضغط على ريستارت وننتظر كيف ستكون النتيجه ان شاء الله. هذه الطريقة الأولى التي أطلب منك، الضغط على ريستارت وننتظر قليلا. هذه الحلقة تحتوي حقيقة على أجزاء عدة ومتعددة، قمت بتسريع ربحا للوقت. الآن يقوم اللابتوب بالاشتغال، ننتظر قليلا، لأنه حقيقة ريستارت تقوم بإصلاح بعض الإشكاليات البسيطة في بعض الأحيان. للأسف ريستارت لم تعطي أي نتيجة. الآن كما تشاهدون هنا كل شيء مكتوب أمامكم. سنختار في الحل الثاني Advanced Option، أو الاختيارات المتقدمة، و Option Avancée، لأنه هذا الاختيار سيعطينا اختيارات أخرى. الآن كما تشاهدون لدينا اختيارات سأكتني أو ترابل شوت. أنا سأقوم بالضغط على ترابل شوت الذي سيقدم لنا اختيارات أخرى لإصلاح الحاسوب. نضغط كذلك على Advanced Option الذي سيتيح لنا اختيارات أخرى إن شاء الله، وبعد ذلك نضغط على Start Up Repair كما تشاهدون في الشاشة. Start Up Repair هو ما يتيح للويندوز بالإصلاح تلقائيا لملفات الإقلاع التالفة، لأنه هناك نسخة هنا كما تشاهدون يطلب منا الرقم السري إذا كان متوفر. أدخل الرقم السري وأضغط على كونتيني، ولم يكن أضغط على كونتيني لمواصلة تحميل الويندوز لملفاته. ننتظر الآن هل هذه الطريقة ستفيدنا أم لا. في بعض الحالات إذا لم تفيدك هناك طريقة أخرى، وإذا أفادتك فهذا ما نبحث عليه وما نرجو إليه. الحمد لله هذه الطريقة أفادتنا في هذه المرحلة، وإذا لم تفيدنا سنعود إلى هذه الشاشة الزرقاء مرة أخرى. وفي هذه الشاشة الزرقاء مرة أخرى سننطلق إلى الطريقة الثالثة. كذلك سنعود بالضغط على اختيار ترابل شوت، ونقوم بالضغط بعد ذلك على Advanced Option، وبعد ذلك كما تشاهدون سنقوم بالضغط على System Restore، وهو إعادة السيستم إلى ما كان عليه. هنا يطلب منا الرقم السري إذا كان عندك، قم بإدخاله. إذا لم يكن عندك الرقم السري قم بالضغط على Continue. نضغط على Continue وننتظر. أنا قمت حقيقة بتجريب هذا الآن، وللأسف في هذا سيستم ريستير لم نقم بإنشاء نقاط استعادة النظام، وهي حقيقة للأسف هناك البعض الذي يتغافل عنها وغير قادر على فعلها. هناك بعض الحواسيب أوتوماتيكيا تجد فيها نقطة استعادة النظام، إذا كان لم يوجد فهذا للأسف نقوم بعد ذلك بالضغط على كانسل، ونمر إلى مرحلة أخرى، وهو إلى حاسوب يتوفر على نقطة استعادة النظام كمثل هذا الحاسوب. كل شيء مكتوب أمامكم في الشاشة، كيفية ما سيتيح لنا هذا، لأن هناك بعض الحواسيب في بعض المراحل يقوم صاحبها عندما يكون حاسوب في مرحلة جيدة بإنشاء نقطة استعادة النظام. في يوم من الأيام عندما تعترضه مشكلة هذه المشكلة يقوم بإعادة حاسوبه إلى المرحلة التي كان عليها والتي سجلها بقام بإنشائها بذلك التاريخ. سنشاهده مع بعض بأكثر دقة. على سبيل المثال تقوم أنت أخي أو أختي
في هذا التاريخ قمنا بإنشاء نقط ساعة نظام في 2018. بعد ذلك نضغط على فينيش. سيطلب منا في هذا، وهذا مهم ومهم جدا، ألا تقوم بإيقاف الحاسوب أثناء الريستارت، أثناء إعادة تشغيله. لا تقوم بإيقافه، وقم كذلك بتفقد الكهرباء، هل هو موصل بالكهرباء أو لا. يعني أن تحافظ على اشتغال الحاسوب إلى أن يعيد الاشتغال مرة أخرى، بمعنى أن يعيد الريستارت ومرة أخرى. هذه المرحلة هي مرحلة تأخذ بعض الوقت، قمت بتسريعها كما أقول إليكم وأذكركم. هنا حسب هذه سرعة الحاسوب، وحسب سرعة الهارد ديسك، وحسب سرعة المعالج كذلك. يقوم الآن الحاسوب باستعادة قام باستعادة ما كان عليه في تاريخ إنشاء النظام، وبذلك التاريخ نضغط على ريستارت وننظر الآن. إذا اشتغل سيولج إلى ويندوز، إذا لم يشتغل ستأتينا الشاشة الزرقاء ونمر إلى الآن اشتغل. إذا لم يشتغل سننطلق في الطريقة الرابعة إن شاء الله، وهي الضغط على Advanced Option. وبعد ذلك نضغط على كما قلنا دوم ترابل شوت، وهي فيها اختيارات عديدة ومتعددة. وبعد ذلك نضغط على ريسيت ديس بي سي. ريسيت ديس بي سي حقيقة فيه اختيارين. الاختيار الأول وهو Keep My File، يعني أن نقوم بإعادة الحاسوب إلى ما كان، إلى مرحلة وإصلاح الحاسوب دون حذف ملفاتنا الشخصية. هذه الطريقة التي أحبذها، يعني تقوم بحذف بعض البرامج المشكوك فيها التي تسببت لنا في المشكل، ويقوم البرنامج باستعادة نفسه إلى مرحلة، أو يقوم النظام باستعادة النسخة الاحتياطية الافتراضية التي توجد فيه أصلا، لكن مع المحافظة على ملفاتنا الشخصية. لكن remove everything، يعني هذا يقوم بحذف جميع ملفاتنا الشخصية وبحذف البرامج باستثناء البرامج التي تتبع ويندوز. هذه الطريقة لا أحبذها حقيقة، ولكن إذا لم تفيدك الطريقة الأولى وهي Keep My File، نمر بعد ذلك تقوم بإعادة نفس المراحل، وتقوم بالضغط على Remove Everything، يعني تقوم بإعادة فرمت، تقريبا كفرمت الجهاز، بإعادة حذف كل شيء ومحافظة سواء إلا على نظام الويندوز. هذه الطريقة تكون إلا أنت مجبر عليه، يعني الطريقة الأولى لم تفدك. الآن نذهب إلى Keep My File التي أحبذها، وإن شاء الله ستكون فيها الحل، وهي تفيدنا في العديد والعديد من الحالات في هذه الطريقة الرابعة إن شاء الله. الآن نضغط على Keep My File كما هو مبين وننتظر. بعد ذلك نضغط على ريسيت. كما تشاهدون في الشاشة، هذه الطريقة ستأخذ العديد والعديد من الوقت، حسب كما قلت منذ قليل، حسب سرعة الهارد ديسك وحسب سرعة المعالج. هذه الطريقة الرابعة إن شاء الله مع قليل من الوقت أنا سأقوم بإسراعها كما قلت لكم، ستفي بالغرض. في هذه الطرق التي بينت لكم الطرق المختلفة إن شاء الله تجدون فيها الحل بعون الله. ومرحبا بكم بتعليقكم، ومرحبا بكم في قناة المحترف واحد، وإن شاء الله تكون هذه الحلقة أفادتكم بعون الله. سننتظر قليلا لنهاية ما قمت بإسراعها إن شاء الله، وهكذا إذا وصلت لهذه المرحلة يعني المشكل حل إن شاء الله. السلام عليكم.